السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي على خير؟ نتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت لكم بهذا الفيديو هذا ديال هاد الفصاله. صراحة فصاله سهلة البنات. فصلت هاد البيجامه وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم، تشوفوها ان شاء الله تنتوما تفصلوا شي حاجة في هاد العيد هذا، بيجامه العيد. وبدا دابا الحال كيسخن شوية، الانسان يفصل شي حاجة لراسو. المهم البنات، هنا انا طراسيت الثوب كيف ما كتشوفوا. هنا البنات خديت العبار ديال الكتاف، تقريبا عندي 40 ديال الكتاف، قسمتها على زوج صافي وحطيتها هنايا. حطيت 20 اولا 22، كديروا على حسب الخياطة والسورجي، تقدروا ديروا 22 صافي. وهنايا خديت 7 سنتيم صافي. وهنايا الهبطه ديال العنق هنايا فيها تيك التقويره، فيها 2 سنتيم هنايا صافي. وكنهبطوا من هنا لهنا 3. هذه قاعدة البنات، هذه ما كتغيرش البنات. هنا كتكون 8 سنتيم اولا 7 سنتيم على حسب، كاين اللي كيبغي هاد الدورة تكون صغيرة نديرو 7 سنتيم، بغيتو ديروها شوية كبيرة كديروا 8 سنتيم هنايا صافي. وكتهبطوا هنا كيف ما قلت لكم ب 3 سنتيم صافي. وكتاخذوا العبار من هنا حتى لهنا ديال التركيز، تقريبا كديروا 25 على حساب. الا كانت السيدة عامرة راه كتزيدوا شوية، كانت السيدة بالنسبة ضعيفة شوية كديروا ديك 25 26 صافي. وكتاخذوا العبار ديال دوره الصدر، تقريبا هنا عندي 30، حطيت هنا 30 صافي. وكنزيد نص سنتيم اولا سنتيم ديال الخياطة والسورجي صافي. وكندير هاد التقويره هادي، كناخذ العبار من هنا لهنا 3 سنتيم باش كنطلع من هاد البلاصة لهاد البلاصة، وكندير هاد التقويره هادي وكنجي لهنا نيشان للنص هنا ديال التركيز صافي. وكندور بحال هكذايا صافي. وهنا البنات كناخذ 14 من هنا لهنا 14 سنتيم باش كندير بها ديك ال évasé، باش كندخل 1 سنتيم على حسب السيدة. كاين اللي كتبغيها évasé بزاف كتدخلوا حتى ل2.5، السيدة اللي ما كتبغيش بزاف ال évasé كتدخلوا لها غير بنص سنتيم صافي، باش كتجي فيها داك الكلوش صافي. وكنهبطوا من هاد النقطة هادي لهاد النقطة هادي 14 عاوتاني. هادي بالنسبة للسيدة اللي كتكون شوية قصيرة، mais السيدة اللي كتكون شوية طويلة راه كنهبطوا لها حتى بكثر صافي. من هنا كنجيو البنات كندخلوا ديك ال évasé بحال هكا وكنبقاو هابطين نيشان البنات حتى للجلايل. الجلايل البنات درت فيهم هنايا 40 باش كيجي فيها داك الكلوش واسع، كتجي مريحه حتى ملي كتمشاي ولا في الحركة تجي مريحه صافي. هنا كندير 40 صافي. مع هاد كيف ما قلت لكم كنهبط من هنا حتى لهنايا البنات وكندير 40. هنا البنات كنجي للنص هنا ديال هذاك الثوب، هنا في النص ديال البيجامه، فهاد الجلايل هادو في النص ديالهم، وكنطلع هنا بهنا، كنطلع من هاد الجهة لهنايا 10 سنتيم، وكنجي لهاد النص هذا وكنجيب شوية من هنا وكنطلع لهاديك 10 سنتيم باش كتجي هذيك الدورة بحال هكا، ما كتجينيش مفرفره من القدام كتعنكشك في المشية ولا شي حاجة، كتجي مقاده البنات. المهم ان شاء الله انا نفصلها ونعاود معاكم. كتجي هنا 10، من هنا كتحسموا 10 حتى لهنايا صافي. وكتجي النص هنا وكتدخلوا وكتطلعوا لهاديك 10 وكتدوروها بحال هكا، كتجي بحال هكا دايرة صافي. هادشي اللي كاين البنات. المهم ها نتوما. وهنا البنات خليت هنا الكميم حيت الثوب عندي فيه 2.5 متر، هنا خليت الكميم هما هادو، راه غنخرج منه الكميمات، ونخرج منه شي وريضات عاوتاني من داك الطريفات ديال الثوب باش نزوق بهم صافي. هادشي اللي كاين البنات. وهنا البنات بالنسبة للدونطي اللي غندير هو هذا البنات، هو اللي كاين دابا دارج على الموضة، هذا الشكل هذا ما كاين فيه بزاف الانواع. انا دخلت فيها هاد ال gris باش نخرج داك ال gris اللي كاين في الثوب يبان. هذا غنديرو في الكميمات ان شاء الله وحتى في الجلايل. دابا نشاركها معكم ان شاء الله، من نبدا نخيطها نشاركها معكم. المهم نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا. المهم البنات هانتوما على هذا الشكل، انا راه قطعت الثوب. البنات نسيت ما قلت لكم، راه الثوب عندي طاويه على 4 البنات. هانتوما شفتوا الثوب طاويه على 4، انا كيجيني فيها الامام والظهر بجوجهم صافي على هذا الشكل. هانتوما. انا راه قطعت ديك الدورة ديال الخلف. دابا البنات غادي نهبط هنايا في هاد الجهة هادي، غادي ندير ال col اللي بغيت انا، يا اما بغيتو هكا داير يا اما بغيتو مربع، على حساب نتوما اللي بغيتوه. بغيتوه على شكل مثلث بحال هكا، المهم نتوما ديروا اللي بغيتو. انا غادي نديرو البنات غير داير بحال هكا على هاد الشكل، غيجي غير داير. صافي غنهبط من هنا، غناخذ العبار ديال 2 سنتيم اللي حيدت، غنعبر منها ونهبط 8 سنتيم حتى ل 11 على حساب نتوما اللي بغيتو. كاين اللي كتبغي العنق يكون شوية واسع، كاين اللي كتبغيه شوية يكون ضيق. انا غندير فيه غير ديك 9 سنتيم هكذاك باش يلاه تجي ديك الدورة شوية واسعة، حيت ما غندير فيه لا دونتيل لا والو، غنخليه غير simple. صافي هادشي اللي كاين. المهم هذا هو ال évasé البنات، شفتوا انا ما دخلتش فيها بزاف وخليت زيادة ديال السورجي وديال الخياطة. وبالنسبة لهذيك اللي قلت لكم 10 سنتيم راه كتجي على هذا الشكل البنات، شفتوا كتجي بحال هكا دايرة البنات، هانتوما شفتوه. صافي كنبداو نقطعو من هنا وكنجيو حتى لهنا لهاد الطرف هنا النص ديال الثوب، وكندخلو وكنطلعوا على هذا الشكل. هنا البنات كيف ما كتشوفوا انا طراسيت هذه، درت فيها هنا 11 سنتيم. صافي وغادي نحيد هنا الظهر باش ما نقطعوش مع الامام، كنحيدو بحال هكا. صافي كنخلي غير هذا الامام هذا، عندكم تنساو البنات شو تقطعوا كلشي. صافي انا غنقطع هاد الدورة هذه. صافي هادشي اللي كاين البنات. وحاجه اخرى غنقول لكم بالنسبة للبنات اللي كيخافوا بحال هكا الثوب يزلق ليهم، يشدوه كامل بالفنايت، كله يشدوه بالفنايت باش يفصلوا على اريحية، ما يكونش عندهم الثوب يزلق ليهم ويجيهم décalage في الثوب ولا شي حاجة، حيت كاين بعض الثوب اللي كيبقاو تكوني كتفصلي كيبدا يهرب لك هكذا الثوب، فهمتوا؟ من الاحسن ديروا الفنايت، تقبطوه بالفنايت مزيان. صافي على هذا الشكل. وغادي ندوز باش نقطع هاد الدورة هذه ونرجع معكم. المهم البنات انا قطعت هذيك الدورة البنات، هانتوما على هذا الشكل. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو البنات، ما تبخلوش عليا بواحد ال like واحد التعليق يكون زوين، وبارطاجيو الفيديو باش تعم الفائدة ان شاء الله. ونتمنى ان شاء الله حتى نتوما تنوضوا وتفصلوا بيجاماتكم البنات. الفصاله ما كتخلاش البنات، زعموا قولوا بسم الله توكلنا على الله وبداو تفصلوا البنات، واخا تفصلوا غير بنياتكم، تعلموا هكذا بيجامات صغار. يعني هادشي فاش بدينا حتى حنا النهار الاول ما كنتش كنعرف الصراحة نفصل نهائيا، بديت كناخذ توابات رخاص وكنبدا نزعم، مرة يصدق ليا مرة ما يصدقش، والحمد لله يعني حتى حاجة الحمد لله ما عمرها ما حشمتني مع الناس وصافي، اللهم لك الحمد. المهم البنات صافي هنا البنات راني كملت الفصاله ديالي، وغادي ندوز ان شاء الله باش نفصل الكميمات حتى همايا. وهادشي اللي كاين البنات. الكميمات تاع البنات راه ساهلين، ما يخلعوكمش، اختكم راه كتفصل فوق واحد الناموسيه، حيت ما لقيتش فين نفصل، عندي طابله صغيرة كنفصل فوق الناموسيه. هنا البنات الثوب اللي شاط ليا هو هذا، هنا غادي نطويه على 4 حتى هو باش نخرج منه الكميمات ان شاء الله. المهم انا نطويه ونرجع معاكم. ها انتم البنات هنا راه الثوب ديال الكميمات طويته على 4 حتى هوايا، ها انتم على هذا الشكل على 4. دابا البنات غادي نجيب هذاك التركيز، هذيك الدورة ديال التركيز، هاد البلاصة هذه اللي دايرة عندي هنا غنحطها هكذا فوق الثوب، نجيب هذا الراس هذا هنا بحال هكذا، ونحاول نميل شوية. شفتوا البنات بحال هكذا، وغادي نطراسي على هاد البلاصة هادي. صافي ونجي هنا النقطة هنا ونهبط عاوتاني. المهم على هذا الشكل كنحط التركيز بحال هكذايا، نتمنى يكون باين لكم. هذه هي الدورة ديال التركيز البنات ديال الكميم، كنحطها فوق هذا الكميم هنا وكناخذ عليها العبار باش كتجيني هي هذيك البنات. ها نتوما شفتوها، ها نتوما كنطراسي بحال هكا ونحط. هذه هي اسهل طريقه البنات باش كيجيكم العبار هو هذاك. اما الا بغيتو تاخذوا غير بالسنتيم كتعبروا شحال عندكم هنا في التركيز، يا اما 25 كيف ما قلت لكم اولا 26، كتحطوها هنايا، كتحطوها هنا وكتهبطوا من هنا لهنا ب 10 سنتيم. صافي كتحطوا هاد 10 سنتيم وكتسطروا هنا البنات. كتجيو كديروها كتقسموا هاد كتجيب واحد الخط من هنا البنات، واحد الخط هكا حتى للراس هنايا، وكتقسموه على 4. كتطلعوا 1 سنتيم وكتهبطوا 1 سنتيم اولا زوج، على حساب نتوما اللي بغيتو تدخلوا مزيان، تجيكم ديك الدخلة في التركيز، كتهبطوا بزوج اولا واحد. هنا كتطلعوا بحال هكا وهنا كتهبطوا على هذا الشكل. ولكن هذه هي اسهل طريقه البنات اللي بغيتو تفصلوا دغيا، بحال هكا كتجيو لهنا وكتراسيو، صافي، وكتهبطوا وكتقطعوا الكميمات ديالكم. المهم انا سهلت عليكم الماموريه البنات، الا ما بغيتوش تفصلوا صافي صافي. دابا انا ندوز نطراسي هاد البلاصة هادي ونرجع معكم. ها نتوما البنات، انا طراسيتو، ها نتوما شفتوا كيجي على هاد الشكل بحال هكا وتيهبط. وهنا البنات كتهبطوا بحال هكذا، كديروا القياس ديال الكميم شحال بغيتو فيهم في هاد الدورة ديال الكميم هنا شحال بغيتو، والطول ديال الكميم بغيتوهم قصار كديروهم قصار هكايا، بغيتوهم طوال كديروهم هكذا طوال. صافي، تقدروا ديك الساعة ديروا ليهم باندا، ديروا ليهم فرافر، تقدروا اي حاجه، دونتيل، اي حاجة ديروها فيهم. المهم هنايا راه سهلت عليكم البنات. هنا شفتوها نتوما هنا طالعه وكنهبطوا كيف ما قلت لكم. هذه هي الدورة ديال التركيز على هذا الشكل، ها نتوما شفتوها، هذه هي اللي كنحطوها هنا هنايا وكنهبطوا الاخرى بحال هكا، شفتوا، كتاخذوا عليها العبار. صافي، هادشي اللي كاين البنات. انا دابا غندوز نقطع ونوريكم لكم كيفاش كيجي. ها نتوما البنات، ها هما الكميمات بعد ما فصلتهم. صافي، هنا راه غادي نشوف السيدة شنو بغات، نقدر ندخل ليها هنا شوية évasé، يجي لكم évasé. المهم الا بغاتو هكذا واسع مع العيد دابا هذا نخلي لها بحال هكذا. وهنا راه غندير ليها الدونتي، هاد البلاصة عبرت هنايا 1 السنتيم ديال الخياطة البنات باش ندير ليها هذا الدونتيل. ان شاء الله غيجي على هاد الشكل البنات، الدونتيل هكايا في الكميمات غيجي هابط باش يجيو باينين فيه هاد العقيقات هادو. المهم ان شاء الله منين نبغي نخيطها نشاركها معكم باذن الله. وهذه هي فصالتنا البنات، يعني ساهله ما فيهاش شي تعقيدات ولا شي حاجه. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ونتمنى ان شاء الله تبارطاجيو وتدعموني في القناة الى عجبكم بحال هاد الفيديوهات. ان شاء الله نبدا نشاركهم معكم ديال الفصاله بالنسبة للبنات الصغار الكبار. هكا الصيف دابا جاي ويبغي الواحد هكا بيجامات، ان شاء الله نبدا نشاركهم معكم باذن الله. ما تبخلوش عليا بواحد اللايك فضلا وليس امرا، واشتركوا في القناة باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد. وبسلام عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامه.